السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندكم سيف جيمنج، والنهارده يا جماعة هنلعب لعبة ماينكرافت. والنهارده يا جماعة هنبني فيلا جميلة جدا. أول حاجة هنجيبها هي البلوكات نخليها استنى، نعصر الكونكريت. لا الكونكريت ده صح. تمام، ناخد الكونكريت يا جماعة. وايه تاني؟ عايزين كمان نجيب حاجة كده، نجيب الباب. نجيب الباب البني تبقى شكله اشيك. وجماعة ايه تاني؟ وعايزين بوكة مية. تمام، ناخد بوكة مية وبعدين ندوس فين هنا تاني. عايزين حاجة كده، حاجة كده فينها. هي دي. ناخد العد والكهرباء بتاعت الورود دي ناخدها. وايه تاني كمان؟ هنشكك ده مش كونكريت. لا يعني ممكن يكون هو كونكريت. تمام، وبعدين ندوس نجيب ايه تاني مع كل الحاجات دي. ونجيب خشب العادي اللذيذ بتاعنا. تمام، وعشان نجيب كيس اسود بشكل اشك لك. لا كده تمام. بعدين يا جماعة هنعمل كده ونبدأ كده نمشي. تمام، ندوس كده بعدين نعمل كده بعدين يا جماعة كده تاني. بعدين نمشي كده استنى، نمشي كده. تمام، ونمشي كده ونفس الكلام كده. نمشي كده. بعدين يا جماعة نمشي كده. بعدين نعمل كده. بعدين نمشي يا جماعة كده. تمام، نقفل كده. طب استنى لحظة كده. تمام، يعني استنى كده استنى. طب تمام. طب استنى، هو نمشي نعمل كده. تمام، نحاول نعمل فيلا كده حلوة كده. تمام، حاسة كده احسن. طب ماشي، نعمل كده كمان نزود شوية هنا. بعدين نمشي كده شوية كده. طب نعمل لك ايوه. لا استنى، بعدين نشيله كمان نكسر ونعمل الخشب ونحط الخشب ده. اوكي، بعدين يا جماعة الفيلا تبقى احسن فيلا في مصر. بعدين نكسر كده، نحط الخشب ده، نكسر. استنى نجي كده عشان نكسر اسرع. كسر. تمام، نحط مكانها خشب. مكانها خشب. بعدين نحط خشب. شوفوا كده يا جماعة حلو. وكمان خشب كده هنا. وبعدين بس تمام خشب. تمام، دي يا جماعة كم فوتيكة وكده. بعدين
بعدين نكسر، ندوس كده ونكسر كسر. بعدين نكسر، بعدين ندوس كده يا جماعة. تمام كده. تمام كده نكسر. تمام بعدين نحط خشب كده حلو جميل زي ابو جماعة. بعدين نشيل كده، بعدين نحط خشب. بعدين يا جماعة نكسر كده نحط خشب تاني. فضلنا شوية ونشيل ده كله. تمام الحتة دي قد الحتة دي. ايوه تمام. هي بس كسر. تمام معظم يا جماعة نحط خشب مكانه. ايوه عشان نكسر الخشب ده. تمام يا جدعان نشيل. تمام نشيله بالكامل يا جماعة. ايوه تمام وبعدين يا جماعة نحط خشب هنا زيادة حلو كده. نمسك كده فاضي شوية بس شوية نخلص من الخشب ونبدأ نحط المرحلة الجديدة. تمام نحط نشيل كده. بعدها يا جماعة نكسر كده وكده نحط خشب. تمام ندوس كده. تمام كسر كده. تمام حط كده. تمام نكسر دي خشب. بعدين يا جماعة نكسر كده. بعدين تمام نكسر كده. بعدين ايوه الخشب ده الخشب الوجه ده كله. تمام وده نحطه هنا وفي الجنب ده اول. تمام استنى كده كسر. بعدين نحط كده. بعدين يا جماعة نكسر كده نحط كده كمان. بعدين يا جماعة كسر الوجه ده كله فاص يعني حاجة بسيطة. تمام بعدين يا جماعة نكسر كده. بعدين نحط خشب كتير قوي. تمام ونقفل كده كمان. تمام كده خلاص المهم. بعدين نحط الباب كده. تمام كده تمام بس نشيل كده نحط خشب كده. تمام لازم نحط اجزاز. يعني مثلا ممكن نخلي الحتة دي لهنا نخليها اجزاز. تمام بعديها نحط نكسر كده التراب كده. بعدين نكسر تاني وتاني. تمام حط كده حط. تمام ونعمل كده تبقى شيكة. تمام نعمل كده. تمام كده مفيش تصبيح كده. هنستنى طب نعمل ايه؟ طب نعمل كده. ايوه بعدين نحط كده. نعمل كده يا جماعة
ونحاول نخلي كده البيت يطلع لفوق. تمام يعني بشكل احسن. تمام بعدين ما نجيب سرير نجيب سرير اي سرير السخان. تمام نحط كده وننام. بعدين يا جماعة عشان تشوفوا بوضوح قوي صحينا نكسر هذا السرير. نكمل بقى نجيب كده ونكمل. تمام استنى. تمام طب هنا كمان. وبعدين يا جماعة نحط كده. تمام نملي كمان. تمام ونحط نفضل نملي وبشوف كده بقى احسن. استنى لحظة. تمام نحط كده بعدين ندوس كده يا جماعة يعني تبقى شكلها كده ايه اشيك. بسرعة. تمام كده. تمام بعدين نعمل كده وبعدين نفضل كده. نفضل نعمل كده لغاية ايه مثلا جنب. تمام كده. استنى نحاول ايه تبقى اشياء زيادة. تمام طيب هنا كده واحدة زيادة. لا ايش. تمام ونشيل دي ونشيل دي وبعدين نحط الجزاز الرفيع. تمام نحط الجزاز الرفيع ده عايز تركيز عالي عشان ما نغلطش فيها. اوكي نحط. تمام نعمل كده ونحط جيم. والله شياكة يا جماعة شياكة. وهنا برضو طب استنى نحط هنا ونكسر تاني بعدين كده ونفس يا جماعة كده. طب كده تمام. بعدين نحط كده. تمام نخليه كده بس عشان يبقى شكله احسن. استنى كده نفس الكلام من الحتة دي نحط كده. ايوه كده شيك على الاخر. تمام وبعدين نقفل كده ونحاول كده نخلي البيت شكل شياكة كمان. الفيلا. تمام تاني جميل. تمام استنى. طب نطلع كده زيادة. نطلع كده زيادة. احنا ممكن نقص حتة كده وحتة كده ممكن نقص حتة كمان. احنا عايزين حتة. طب هو كده حلو والله. استنى كده وكده عملنا يا جماعة حاجة اسطورية. طب استنى حاول كده تبقى شكلها احسن.
وديها. ايوه كده، هو ده، هي دي الشياكة. تمام. بعدين نفتح هنا بلوكات كده، نعمل هنا بلوكات زيادة، ونطلع بلوكات زيادة تاني عشان دي تبقى شكله اشيك كمان. وكمان في اللي قصدي. تمام. كده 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 كده. نحاول نعمل ايه، حاجة زيادة كده وتبقى شكلها احسن. بعدين نفضل نعمل كده، نعمل كده في كده. ايوه تمام. وبعدين هنعمل الطبقة التانية من الفيلا. طب نعمل كده، استنى بس. بعدين يا جماعة شكلها حلو كده من هنا. تمام. قصة ونحط هنا قصة قصدي من تاني. تمام. وحط تاني لازم يكون البيت شكله احسن. تمام. حل المشكلة دي. تمام. بعدين يا جماعة كده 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 كده. بعدين كده تاني، لأن الخشب ده وده شكله أحسن من الفيلا بالشياكة. تمام. ونكسر بقى كده، نحط هنا نكسرها عملية شوية بقى كده. استنى. تمام. تمام. نعمل ايه تاني؟ نعمل كده. كبيرة اوي. انا تقول دي يا جماعة. نفضل نعمل كده. تمام. بعدين نحطه كده. بعدين عملت كده جديد. تمام. بعدين نعمل كده بس كده خلصنا. تمام. ناخد الحتة دي لغاية هنا. تمام. ونقف لغاية هنا تمام ماشي. بعدين نعمل كده. بعدين نكرر نفس الكلام ده على الناحية دي هنا. تمام. طب فجأة نحط الكاها كده. استنى. تمام. نعمل كده بس هنا كده، ونعمل كده. ايوه تمام. ده كده 2 3 وانا محطوط هنا كام؟ 1 2 3. تمام. 4 بس. بديها نعمل كده، نقفلها. تمام. نفضل نقفلها يا جماعة. بعدها نحط في الجزاز كده جامد يا جماعة. تمام. استنى لحظة والله شياكة. تمام. بعدين نعمل كده استنى. هو كده ولا كده؟
هو طب الجامد السنة. تمام. ونحط الجزاز كده بالترتيب كده شوية. تمام. وايه تاني؟ لازم نرفع كمان شوية بلوك عشان امني كمان امني. بعدين بعدين امني كمان هنا. بعدين كده. تمام. استنى بقى يا جماعة، نام بسرعة. استنى. طب اعملها ايه؟ عملت ليل نطير كده ونعمل لغاية فين؟ استنى احنا لسه مكملناش الجزء يعني. والله شياكة مش شياكة. استنى ولا حلو. نعمل كمان في الناحية دي. تمام. والله الفيلا دي اشيك من شياكة من شكلها. تمام. كده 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 كده. نحط كمان ايه يا جماعة هنا. بعديها ننام كده ونصحى اليوم اللي بعده. تمام. صحينا يا جماعة. نمني نفسي اللي احنا عملناه في الناحية دي. تمام. طب كنا من كام بلوك؟ استنى. 1 2 3 بواحد بقيت كده 2 بس كده. تمام. نفت نمني. بعدين نمني. بعدين امني. بعدين امني. بعدين اشتري كمان. تمام كده. تمام. نعمل كده كده. تمام. كده انا حاسس حاولت انا. تمام. تحطوا ثانية. طب كده استنى كده. تمام. نحطه هنا. طب هنا. تمام. ده كده يا جماعة. تمام. نحطه هنا. استنى صعبة وشوية دي. تمام. بس والحتة دي يلا نملاها بجزاز. تمام. ونقفلها بالجزاز. استنى. تمام. وايه تاني؟ بعدين كده. تمام كده شياكة 100 على 100. طب نعمل تاني. طب كده نخليها ايه؟ طبعا نخليها ايه؟ بلكونة كده جميلة قوي. مش شيكتك قصة بس كده. نعملها ايه كده. وده يا جماعة نعملها كده ونفضل نعملها كده ونقفل كده. ولا شياكة يا جماعة، شياكة ولا الفيلا جامدة اللي مفيش منها اتنين. تمام. عايزين نجيب حاجة كمان. هندوس هنا. عايزين نجيب حاجة بيضة كده حلوة. ناخد دي وبعدين نقفل ده ونوصل عند السيرش ده. ناخد البطاقة البيضة دي كمان. تمام كده تبقى اشيك. استنى. طب اعملها ايه؟ ايوه بصي. تمام. نحط واحد. نحطه هنا ونعمله ايه؟ يا سلام. المفروض نشوف بلوكة. تمام. ونحط ايه هنا؟ نحط ايه؟
نجيب الهجين بتاع كده. ايوه هدي، هات بتاع بيتك كده. تمام. ونعمل ايه؟ نجيب نخش هنا تاني ونجيب البتاع دي ونشيل دي. تمام. ونعمل احسن شمسية. تمام. نحط هنا، نحط هنا، نحط هنا. تمام. طب انا اعملها زي كده شمسية. طب استنى، ايوه استنى. طب تقفل كده كده كده. تمام كده ايوه. طب نعملها استنى كده كده كده. بس كده اتعملت شمسية. دي كمان. طب نعمل كده. اقولك انا نفكر فكرة احسن ان انا بعمل ده. تمام. ايه كده نعمل كده وبعدين نعمل كده، ونفس الكلام الناحية دي كده. نقفل كده. ايوه عليك. واللي دي كده استنى. ايوه نايس. نقفل كده ونعمل كده. بعديها ايه؟ نقفل كده ونعمله كده. كده عملنا يا جماعة ايه؟ شمسية. بعدين نحطيها كده. تمام. نعمل كده احسن شمسية. تمام. نعمل كده. تمام. بعدين ايه؟ كده. تمام. نعمل كده ونعمل كده. نعمل كده. هي كده. ايوه كده حلوة الشمسية دي زي الفل. تمام. ونشيل نعمل ده ونعمل ده. طب ودي ايه؟ اقولك انا مش فاكر. طب الشمسية مش كده يعني، بس هنكسرها كده. نكسر. بعدين ايه؟ بعدين يا جماعة ايه؟ نكسر تاني. استنى نشوف كل ده عشان الشمسية ميبقاش كده اساسا. تمام. بعدنا تمام كده. تمام. انا نفكر احنا نعمل كده. بعدين نعمل كده. بعدين نعمل كده كده. نفك كده زي مربع. تمام. بعدين نقفل كده نقفل. بس ما كده حلو. كده حوالينه كده شمسية زي الفل. بدل انا كنت عامله ده. تمام. نشيل ايه تاني؟ بس واستنى نخليها نقفل كده. ايه ده؟ لا استنى نخلي لك نقفل. دي مش بلكونة، دي بلكونة فيها اما دي. طب ايه؟
بس ونحطها ايه كده. ولا استنى استنى يا جماعة. بعدها ايه نكسر الكورد ده، كسر ده كسر ده كسر ده كسر ده. تمام. بعدين نعمل ايه نشيل الحتة دي كلها. تمام. نحط ده نكسر كده ونكسر ده معاه ونعمل ايه ونحط ده في كل حتة. تمام كده بسرعة ونحط. بعدها يا جماعة ايه فاضل شوية حاجات اصلا قليلة اوي كده ونخلص فيلا مع الأكرم هواش. تمام صح بقى الجيم ده كده حلو. نكسر بقى ده وبس ونقفل البتاع فوق كده. كده ده نفتح. تمام نقفل. بعدين يا جماعة نقفل برضو نقفل كده. وبعدين نقفل كده ورغم نخلص القصر. تمام كده نقفل بس هنا. بعدين يا جماعة نتحركوا على اليوم اللي بعده. بعدين كسرنا. طب مثلا نخلي السلم فين؟ نخلي السلم من برا. تمام خلي ده طب ايوه خلي كده السلم. تمام. بعدين نفتح استنى نقفل الخط دي بس. ايوه بس كده حلو. تمام. بعدين نعمل ايه نجيب هذه وشكلها اشيك. تمام. بعدين ننزل تحت. طب نكسر ولا نخليها هنا بس كده. لا وحشة خليها بس. استنى حتة الخشب دي اللي فوق نقفل كده. تمام. بعدين نحط واحدة كده واحدة اهو والتانية استنى عايزين نجيب سترس. نجيب بتاع كان اسمها ايه نخش عايزين نجيب البتاع البيضة. تمام. بعدها نشيل ده ونحط مكانه ده. يتحسوا دي كده. بعدين نعمل نجيب ندوس كده ونجيب دي. بعدين نعمل كده. لا مش كده تمام. طبعا مش عايزه كده. تمام. ممكن نحطه كده. طب انا عايز مثلا كده. نكسر ده كده نحط ده مكانه نطلع عليه بس شوي. تمام. بعدين
اعمل بقى الحاجات دي. طب ايه بعدين نجيب كده ننور المكان شوية، ندوس هنا ونجيب دي شكلها اشك. بعدين يا جماعة نحط واحد كده ونحط واحد كده بعدين كده بعدين نحط كده تمام. بعدين الحتة دي بس كده الدنيا نور، يطلع في حاجة هنا عايز تنور فوق لا. طب تمام. اول حاجة نحطها ايه، نجيب المطبخ نحط دولة تمام، ونجيب بتاعت ايه هدي المطبخ نخليه فين، هنخليه هنا. لا طب في حتة لازم تبقى المطبخ يبقى فين، يبقى هنا. طيب تمام. لك ممكن نعمل كده احسن، نحط الفرن هنا لك بعدين نحط فرنين هنا، بعديها يفلو كده يبقى المطبخ كده. بس استنى نكسر الحتة دي ونحط الخشب هنا تمام، ونجيب دي ونعملها كده بقى مطبخ محترم. ونجيب اللمبة تاني، بعدين وارمي وتاني وارمي دي مبقناش عايزينها. وبعدين بعدين يا جماعة نحطه كده، ايوه كده زي الفل تمام. بعدين هنعمل كنبة لذيذة. نجيب ايه ندوس هنا تاني، نجيب البتاع البيضة دي تاني ونجيب البتاع دي تمام. بعدين هنا نخليها كنبة. ولا نعمل كده في شغل كده هسوي تمام. بعدين تمام. استنى هنعمل كده. بعدين يا جماعة كده استنى نجيب ايه، نحط ايه. طب ايه، نجيب الزرع. فين الزرع؟ بنجيب من الزرع هنا نروح هنا نجيب ايه بعدين هنجيب هنا ايه
فين الحاجات بتاعت الزبون؟ انت كده فينه استنى، كان في حاجة هنا. هنا انا عايز حاجة كده نحطها، يعني مثلا نجيب دي يا جماعة، نحطها كده جوه هنا كده يا جماعة. عملنا شكل حلو اوي كده. بعدين نشيله تاني، ومكان تطوير نجيب نجيب كتاب التطويرات، ونجيب ده وبعدين نجيب واحدة من ده. تمام، ماشي كده. هنحطه فين؟ كتاب التطويرات نحطه هنا كده. بعدين نكتب كده. ايوه كده حلو. تمام، ونعمل ايه هنا بقى كده، ونحطه كده، ونجيب بتاع حمرا كده لونه حمرا شوية. تمام، فين هنا نجيب سجادة حمرا. تمام، بعدين نحطيها مكان، ونحطيها، بعدين نحطها ايه كده، بعدين نعمل كده بسرعة. بعدين كده هنخلص حاجات بسيطة كده. حلو كده خير كده. تمام، نطلع فوق، نحط ايه، نطلع كده فوق، نحط عليه حوالين شكل حلو لذيذ. بعدين ايه، نطلع بسرعة كده. نعمل ايه نجيب صندوق. فين الصندوق؟ نجيب صندوق. الصندوق ده جامد. تمام، واقفل. وايه تاني جامد. وبعديها ايه تاني بس صندوقين. بعديها نجيب كرافتنج تيبل. بعدين نحطه هنا بس، ونخش ننام ونكمل باقي اليوم. بكرة اليوم اللي بعده. بعدين نعمل يا جماعة، ومفيش حاجة تانية. استنى البتاع ده. تمام كده نكسر كده، ما نخليها كده بالجزاز. استنى قصة كده اهو، هي كده حلوة. تمام، ولا قصة كده بس هاي كده شكلها حلو. تمام، وننزل ننزل تحت. بعدين يا جماعة نلف حوالين البيت. تمام، نحطه كده. بعدين نبدأ من هنا تاني، نحط كده. بديها يا جماعة يا جماعة نلف البيت كله. نطلع كده ونقفل كده. نشيل كده، نحط كده يا جماعة. بعدين كده، وبعدين نقفل كده. بعدين يا جماعة نقفل كده. وعملنا لكم يا جماعة أحسن فيلا مفيش منه اتنين. تمام كده
بعدين يا جماعة كده، بعدين يا جماعة نقفل كده. تمام كده حوالينه فيلا فخمة كده، يابا فخامة، فيلا فخمة من طراز عالي. استنى كمان عايز من حاجة، ونجيب شجرة كده، وعايزين شجرة يبقى شكله بيبقى أحسن عن جنب الفيلا. تمام، فين الشجر؟ شجر هنا؟ لا الشجر المفروض هنا. تمام ناخد شجر لا نجيب شجرة بيضاء عشان تبقى شكلها أحسن. فين البتاع اللي بنكبرها؟ استنى برضه هنا ناخد بقى برضه ده. بعديها يا جماعة ايه، هنحط واحدة هنا وزرة، واحدة كده كمان من الشجرة وزة. نحط شجرة هنا بقى، استنى نحط شجرة هنا، بعدها نكبر، بعدها نحط ايه شجرة هنا، بعدها نكبر. بس ونحط مسبح فين؟ بص نجيب ايه حاجة، هنجيب بتاع كونكريت تاني بس ده. بعديها يا جماعة نقفله. نجيب ايه بس نجيب حاجة، عايزين حاجة تبقى منور في البحر. طب نجيبها منين؟ تمام. استنى فينها، كان فين والله مش فاكر كان فين. هنا استنى، ايوه هي دي شكلها لذيذ. ايوه كده تمام، نكسر كام بلوك كمان هنا كمان نخلي بقى مسبح بسيط وهسأل قدينا. تمام نعمل كده ونحط بقى نكسر كده، نكسر كده. تمام ونكسر تاني، تمام. انت يا جماعة نعمل كده، نعمل كده تمام كده. بعدها نفضل نعمل ايه تاني، وايه تاني، نكسر بلوكة كمان زيادة. وده وصلنا تروك تمام. نكسر كده، بعدين نكسر، بعدين كده كسر تمام. نكسر تاني، بعدين تمام كسرنا تمام. ونحط ده بشكل حلو تحت المية، نحط كده كده كمان تمام. بعدين ايه نملاها بالمية، بعدين نملى كمان تمام. وبس يا جماعة، نعمل بسين كده صغنن على قد وكده يا جماعة. ايه خلصنا كده يا جماعة، خلصنا نهاية الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yeah.
महँगा पर्छ मेरो धड्कन हावा पनि रोकिन्छ सुन्छ मेरो कदम